السلام عليكم الشباب. اليوم ان شاء الله جبت لكم ال AI agent بالنسبة لل marketplace. الناس اللي عندهم مشاكل ما كيقدروش يجاوبوا في ال marketplace، كيكون عندهم بزاف ديال الميساجات ولا ما كيشوفوش الميساجات وكيفلتوا عليهم بزاف ديال المبيعات، ولا بزاف ديال اللي كيبيع service ديالو ولا شي حاجه، ولا اللي كيبغي ياخذ les rendez-vous ولا شي حاجة عن طريق ال marketplace. donc الحل هو ال AI agent، كيجاوب في بلاصتك 24 ساعة على 7. Donc الحل كاين في ال plateforme. نمشيو نشوفو exemple. Donc كما كتشوفوا، هذا هو ال marketplace ديالنا. Donc كنجيو كنديرو create new agent. Donc كما كتشوفوا، déjà عندنا هنا، voilà، كتحط name، كتحط ال system prompt، كتحط Facebook page ID، كتحط page access token، knowledge page، كتحط ال file ديالك اللي كيكون فيه المعلومات على ال service ديالك ولا ال product ديالك ولا store ولا whatever شنو عندك هنا. Donc صافي، donc une fois كتكمل، كتاكتيفي، كتكونفيغري ال webhook ديالك مع ال developer Facebook page، وانت عندك ال AI agent ديالك واجد. اخوان، donc هذه الصفحة ديال Messenger. Donc غنصيفط ليه message، ندير نقول ليه مثلا hello. كما كتشوفوا، نتسناو يجاوبنا. كما كتشوفوا، هو جاوبنا: "Hello, I am your AI CPC expert and the personal cooking assistant. How can I help you today?" Okay، donc كما كتشوفوا، هذا هو ال message اللي صيفط لينا، يعني AI agent ديالنا خدام. Donc نعاود نصيفط له شي message اخر، مثلا نقول لي "I have chicken and rice, what can I cook?" يعني عندي واحد chicken and rice، كيفاش نقدر نطيبهم؟ خلينا نشوفوا كيفاش يجاوبنا، واش يعطينا واحد ال ingredients ولا لا. Donc كما كتشوفوا، voilà، جاوبنا. Donc كم الا تكونفيغوريو ال prompt ديالكم، هو غيمشي مع ال prompt ديالكم ان شاء الله تعالى. Donc نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.